صاري، هاد الفاميليا كامل راهي في داري. الحلم وخده ولا الزردة، الناس في الخدمة وهما يحبوا المخدة. اتغدى اتمدى، la 3G اليوم راهي زبدة، على connexion راها مربي الكبدة، la grasse matinée راهي طويلة الرقدة. يا حاج الخضر كوكل راهو ساكن في الدار، قل لي واش اللي صار في الانترنت شعل النار. يا الحاج الخضر كوكل راهو ساكن في الدار، قل لي واش اللي صار في الانترنت شعل النار. قلنا وين راهي قعدة رمضان راحت بنت زمان، بارطاش عليها شام لمة الحباب كان يا مكان. وين راهي قعدة رمضان راحت بنت زمان، بارطاش عليها شام لمة الحباب كان يا مكان. الحاج الخضر في السرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات بيزار. الحاج الخضر في السرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات بيزار. عيلة هايتك la connexion هارون الحاجة ما تبلش، فاميليا قاع في profil. إيه Tortue Ninja راهي هنا. واش يا سيدي معصبة روحك؟ واش حوست من هيه درت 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 ما لقيتكش، عرفتك بلي راكي ماردة هنايا. والله راني في حالة ما نقدش كامل، راسي يدي راهم يوجعوا. باينة باينة ريحة الخراية تضرب. ما كاش حاجة أخرى واش ندير؟ الخل والمزهر. الخل والمزهر يولوا grisés. واش بك؟ غير حاجة راني مريضة، والله راني مريضة، راسي اللي كامل ما رقدتش، الحمى يدي يسطروا عليا. اليوم يا الحاج ما كاين شوربة ما كاين مطلوع، غير روح شري الخبز من برا، وانا مانيش انا ما قادرة. ناكلش الخبز، عليها الخبز ناكل الخبز يجرحني انا. واش بك انت؟ انا ما نقدرش ناكل الخبز، عندي l'estomac تاعي طرية والمطلوع وراه. الله غالب، انا قلت لها نروح هاد يومين نروح نجوزهم عندي امي يمكن نريح شوية. هاو تروحي عندها صافي 3 سنين رحتي، واش كل عام تروحي ثاني يوم؟ هاو العام اللي فات مرتين انت تروحي وهادو تخليهم لي ليا. اللي ما ندير بهم انا هادو، ما نقولك صح ديهم معاك انا هادو. انا عجنيني وما عجنيني المطلوع تاع يومين وديري لي شربه تاع يومين وخليني نسخن، وهادو المصايب ديهم معاك، انا عندي ما ندير بهم، تخليهم هادو ياكلوني انا. انا ما نقدر نعجن لك، ما نقدر نطيب لك اليوم، ها اليوم شوف كل برا شري من برا، ما نقدر ندير والو اليوم، اسمح لي. ما لا علاش انا اللي متزوج بك انا ما فهمتش باش ناكل برا وندير برا. سيدي عجني عجني، واش هي العجنه؟ مطلوع ساهل يا اخي، ممكومه تقدري تعجني. وانا ما نمرضش انايا، ما نقدرش نمرض، انا ما نقدرش نحكم الفراش. ايش دي؟ مجاوية مع العزيزة. سيتي بابا لا لصق فيها هذه، لصق فيها هكذا كي الباتاكسي. اقعد من هنا، اقعد من هنا، لا لصق فيها، لا لصق فيها، خفتي يهربوها لك والله. واش هذا فرخ الطاوس؟ بابا لاباس. بيبتي انت كي تقولي لاباس وصحتك عندك حاجة، اخرجي. راني سقسي عليك بابا. انا بالي سقسي عليا. صح احتاجتك بابا. صاحب راجلي وجاي يفطر اليوم. منيش جاي؟ يفطر. علاه؟ عرضناه. في حال سما دوكا صاحبي هذا الروح بالروح. عرضني السمانه اللي فاتت، حبينا نعاودوا له هذه الخطرة حنا نعرضوه. يعرضوا برا، روح معاه برا، علاش جايبوا عارضي عندي انا؟ لا صاحبي انا عارضه وانا عندي يا اخي، الدار داري. انت déjà راك معروض، درت معروض واحد اخر. الحاج هو déjà ما ياكلش بزاف، ما ياكلش بزاف، حاجة خفيفة برك. بصح راهو جايب معاه يماه وزوج خوالاتو نسيبتو وزوج بناتو صغار. يا اخي قرقوتي سماني فاتح انا للناس انايا. علاه سيدي علاه؟ واش قال لك هذا؟ قال لك الحاج الاخضر راه يعرض في الناس en gros والله بالجملة. عرضوه ديه برا ياكل، ديه برا، روح انت وياه برا كولوا. عرضوه زيدوا عرضونا معاكم حنايا، ما تعرضوناش حنايا، انا وكم رانا 5 دونا معاكم مادام راكم حابين تعرضوا الناس. علاه بابا علاه؟ الفريجيدار راه معمر، راه يطرطق، راه قريب يتكلاطا. 27 في عينك ان شاء الله، سبحان الله، 27 منجل، 27 ستيلو في عينك، مقارنة بالرصاص. لا حول ولا قوة في العينين اللي عندك سبحان الله، كون داو عينيك كبار وكيف ناجل راكي نسفتينا، مزية عينيك صغار غير سم، واش دخلك في الجدار مطرطق؟ طرطق فيك ان شاء الله في هذاك الراس. سبحان الله، يا تتعين فيا. الحاج نجيبوا له برك شوية dessert، هذا ما كان وقت الفريزه دوكا، ديروا له salade de fruits، الله يفرح بينا الحاج. الفريزه، ذاك الفم تاع الفريزه، تاكل الفريزه انت وياه على ظهري انا، تاكل الفريزه وانا نوض لي l'allergie. هلا؟ Normal بابا، عطينا 500، 400 نجيبوها فاكهة كيما قال راجلي العزيز، وانا يا صبيغه باش نروح عند الحفافه 100,000. باه تستقبليهم. باش نقابل الناس. باش تتبدل لي ثاني شوية الحاج. دايرين عرس. نوضوا نوضوا parce que دوك نبدا نولي تاكلوا bien. ادومكم للسبيطار، déjà ديمكم للسبيطار، راهي مكسرة مدقدقه، وكي يجوا جايين يشروا معاكم المطلوع والفاكهه. نوضوا انتم. اللهم اني صائمه. اللهم اني صائم. شد شد، ارواحي نشد فيك، ارواحي ارواحي طفله، ارواحي ارواحي. باش ندقدق لك هذاك الراس. صغيري. حتى الخل تكون ضربوني bombe lacrymogène في ال manifestation. بسم الله الرحمن الرحيم. حل الطاقة. Enfin قلت احنا اللي تفهمني. يا حسرة. نسيني احنا دور زمان بويا، انا فرحان. قلت لك ما تزيدش تغني لي في الدار، يجوني شواطن. Normal من الغناء في الدار، الغناء والتصفار مش مليح في الدار. راه عندي الاحساس Déjà. زياده. انت ماكش مليح في الدار كي راك تدور هنايا، اش عندك؟ احساس زيادة على اللزوم. لا. على بالك باللي mais عندي انت، كاع برا يحسدوني، يقولوا لي mais عندك بوك حاجة الاخضر، انت حاجة كبيره. انا حاجة كبيرة mais عندي انت، déjà انت حاجة كبيرة وانا كنت حاجة صغيره، غادي نولي حاجة كبيره. صايب بديت تفلسف عليا. واش راك حابه؟ يزرع ازرع، دوم دوم، ادخل ادخل، حط الحجرة انا تاعك. نقول لك الا غادي تقول لي ما نمتش إيه. دروك ما نقولكش غير ما تعيط. لا ما تقوليش طول، ردك direct. انايا بعد انت ما كاينش demandيت حاجه، دائما انت انسان سلبي سلبي. تعرف شنو سلبي؟ اخذ ولا تعطي. انت هو الا كاش نهار جبت لي حاجة صافي دير بسواردي، ما تعرفش نص. انا اعطي انت تمد، انا اعطي انت ترد، هذه هي اخذ عقد الدنيا، هكذا اخذ وعطاء. انا والله ما قلت زعما كان رمضان ومشي قال حاجة ولا قلت لك لا عندك المليون. ها؟ 30 مليون. شي مليون؟ مليون فهمت، بصح شحال من مليون؟ 30 مليون. 30. علاه علاه اخويا راه حلو. لا والله لا، بغيت ندير حاجة شابه زعما كتب على بالي تفرحان. وش هي هذه؟ ايوا نقول لك شنو بها. واش؟ حشمتني على بالك. واش كاين؟ تجي حشمه زعما. بين نشري cadeau لخطيبتي. تشري cadeau؟ وحده. لخطيبتك؟ واه. في رمضان؟ مفطور. قدام بويك؟ راك مدير زوج مخالفات على بالك. المخالفة الاولى نشنقك عليها، المخالفة الثانية نقطعك عليها. يعني تقول لي ليا تقول لي خطيبتي، طاح القدر بيناتنا، ça y est، respect ما كاش. رمضان رمضان. يا بويا لا درنا في الجهل، انا الجهل هذا cool، اذا خطبت تكون cool إذا انا مانيش cool، ناكلك انا. سبحان الله، ما تقوليش كلمة كيما هذه. سبحان الله، على بالك عباس ولد الخير هذاك اللي قال له بويو باللي راني رايح نخطب، على بالك باللي ضربوك قرجمت ونحاها له. ممنوع تهضر مع بويك كذا. انا اللي نخطب لك وانا اللي نجيب لك، مش انت اللي تخطب. جيب لي انا وهذا، جيب لي هذا شندقوره انا. نخطب نجيب لك، ماشي شندقوره، نجيب لك الشيء. انا اللي نعرف نخطب ماشي انت. سبحان الله، ها يا سيدي جيل تاع تاخير الزمن. الو، عرفتيني وراني مع شيخك، عرفتيني بلي مزيح معاه. شكون شيخ هذا؟ هذه اللي خاطبها وانت شيخها. الو كريم سيتي، هوا نفوتها لك، واقع نفوتها لك. Non ما تهضرش معاه. قاري فوتها لك، قاري قاري دوك فوتها لك، قاري. الحاج. اخطيني قلت لك. الحاج اخطيني. الحاج. الو، لا في les angines ما يقدش يهضر. يا سيدي. نعاود. كاين واش كاين اخويا؟ الحاج ديما داخل يشري خارج يشري، كش ما كاين؟ واش كاين هذا؟ هبلتوه مسكين، هبلتوه بالعقل عليه وعلى عليك وإليه راح تهبلوه ها؟ شاك ديك ترابي؟ إيه، شنو راه نقول لك، راه نقول لك مثل الشيطان، انت محطوط معنا في livret de famille، شا دخلك؟ والله العظيم والله ما تحشموا، والله ما surtout انت خوك الامريكاني هذاك الطوباغون هذاك، ولا هذاك نسيبك هذاك coupe carrée، ولا اختك هذيك pince coupante هذاك، تهبلوه الراجل يخرج. شوفوا راح في القايله دركا صايم، عيب والله في القايله صايم. تما غادك. غادني bien sûr. غادك غادك قال fuite مشي عش عندنا هنا، راك طعم راك هنايا. ال fuite ال fuite، انا قلت لك ال fuite ال fuite حتى تتضح الرؤية، يبان الهلال اول عيد ولا ثاني عيد، راني عقابها. اسمع اسمع، عن بالك دعاوي الشر مش ملاح، كل يدعي علينا باباك درك او كل روحه فيها. Déjà انا دعوة شرطه هذه نهار اللي جبتك هنا، دعوة شرطه هذه نهار اللي جبتك انت، déjà دعوة شر. اسمع روح اسمع، شو ما كاين فطور اليوم؟ الشيبانيه مريضه، ما كاش فطور، ما كاش فطور بيت. غادي لنا حتى عظمات دبروا لي دوك نجي نشوف. ها وليدي واش هذا الخير كامل راك دايرو؟ على بالك لو كان يجي باب، لو كان غير ما يجيش اليوم يخلينا نفطروا tranquille. اسمع، هذاك اللحم الخضر وشنو؟ هذا كيما steak tartare. ياكلوه هذاك؟ ينتكل الخضر هذا. كيما حنا في ماريكان، عندي جيراني des Américains يصوموا رمضان يفطروا بهذا. حاجة شابه يما، كل يوم بوراك، كل يوم شربه، نبدلوا شويه، you have to change. يا وليدي اليوم نفطر من عندك. هي واش تحكم؟ هاي. احكم بلاصتك، احكم احكم، ما توشي والو. ماريكان direct. ما توشي والو، حاجة ما توشيها. هاي نقول لك حاجه. هبط بسيط. هذا هو فات ماريكان على شابين وعراض يضربوا. فوندام ياكل من هاد صوالح. bien. توبا كان ياكل. توبا كان يضرب البسم ولا هذا الهامبورغر الواعر. ياك؟ bien sûr. ديري تاع توباك باش نولي رابي. شرادة ولا زوج؟ اه شا مليحة شا ولا كما فوندام. هي زوج. زوج، ديري كما فوندام. غادي ينوضوا لي les packs انا هذا رمضان معاك انت. double cheese. double cheese. yeah، for you man. W. انا ما سقسيتنيش même pas واش ندير لك، واش ما ندير لكش يا يما. يما انت يا اخي قلت لي ناكل hot dog، خلاص لما إيه، تاكل. دير هذا. كل تاع البولدوغ. دير لي بولدوغ هذاك. هاي، بصح اسكت. خويا اسكت. غادي اسكت اسكت، شرادة اعطيني. ولا زوج يما؟ زوج زوج. هاليك شكون، هاليك هاليك. شكون؟ ايه. الله. don't touch anything. جيتو. جينا. هاي. هاك يما. ايه. ça fait plaisir درتو. الله الله يبارك. شرادة ولا زوج؟ دير له نص. واش انت واش؟ نص. لا، دير له وحده. معليش قال لك. زاد مين يزيدوا يهضروا. cheese. هذيك ما ديرهالوش هو déjà، شوف كيفاش راهو. والله نموت على ال slice. شرادة ولا زوج؟ زوج. هاي دير له نص. زوج. نص. سلحفات هذا. راه زادم هذا. ومازال الفطور ما كيأذن، you eat، okay؟ ايه مازال، بالكو مازلنا صايمين. هذا الفصل ابراهيم تاعش. هذا تبناج، هذا تاع الدخلة غير يأذن. ايه. اه تاع تحب امريكان تما، bien sûr. سلمك. ابويا. نعم الحاج. واش فاطمه؟ ها شوف اليوم ابراهيم وليدك هو اللي وجد اليوم الفطور، كي شافني راني مريضه ما قدرتش نعجن ونطيب في الشربه اليوم. هي باغي تسنى فيك surprise واعرة إيه. بزاف. قال لك هذا كان ياكل غير توباك وجماعه بدا يدير. هذا كولون تاعنا. You won't believe your eyes, daddy. Look. نقعدوا كاع. دير له ال dog هو وقيله، لا لا، هو dog اسمه. سنيتو لا. واش من dog يدير لي هذا؟ واش من dog؟ هو dog. non، ما دير لي والو، انا اختني من الماكلة تاعكم هذه، انتم كلوا من الجهة اليمين وانا اعطيني تاع العرب، انا اعطيني الشربه تاعي، المطلوع تاعي والشليطه واختني انا خاطري. إيه، بصح انا الحاج اليوم ديسيدينا نديرو فطور à l'américaine، made in USA. USA، بصح سقسيني خويا، انا مول الدار، سبحان الله، انا بويك اللي ناكل، انا هاد الحوايج ما ناكلهمش انا. والله الماكلة تاع بري ما نقدرهاش، لا اله الا الله، هذا الهمبرجر والمشاكل ما ندورش بها، اختني. فاهم فاهم. حنا في ماريكان هكذا نفطروا. voilà. هكذا، شوف، steak tartare، لا لا، hot dog، un bon cheeseburger، un bon jus. هذا اللحم خضر. إيه، بصح بابا يتكل هكذا. هذا هذا يتكل هكذا، ما فهمتش. steak tartare يتكل هكذا، يتسرب. انا ناكل لحم خضر؟ لا اخويا، راك تشوفني كانيبال؟ راك تشوف فيا les Vikings؟ انا ناكل لحم خضر انا؟ الحاج طري، يجوز هكا. ما ناكلش خضر انايا، سبحان الله، انا ناكل لحم خضر، انا viande hachée ناكل خضر، انا طايب ومليح ومنه في الزيت عرب، ما ناكلش خضر انايا. كل بيض وخلي. ما ناكلش. دوكا راك تشوف لي انا مال هذا ناكلوه خضر، ça veut dire قلنا ناكلوه كيما les Vikings، قلنا نحو حوايجنا ناكلوه بلا قشنا، ناكلوه عليا حنايا وفمنا نحو سنينا، يقولوا نحي سنيك وكول هذا علاه اخويا. انا عندي جيراني في ماريكان يصوموا رمضان، toujours steak tartare ما يتنحاش من الطابله. non، مش مليح هذا، ما يعجبنيش هذا. ابن عمي هذا شهوله، هذا طعام تقليدي امريكي، ذوقها ابن عمي وخا كل معنا سيدي. طعام امريكي، سبحان الله، تفري لي واش نعرف ناكل انايا، كون انت الطعام الامريكي، انا راني صايم، فمي راهو ناشف، ما ناكلش هاد الحوايج. صح لا يا بابا، معمر ب les vitamines، انا j'aime les tartares. انا ما تاكليش انت. انا دوك ناكل، شكون قالك ما ناكل؟ اعطيني الموس، اعطيني الموس نحي الهوزه. لا. اعطيني الموس نحي، لا لا، اعطيني الموس، اعطيني الموس نحش لك وذنك ونعطيها لامك تاكل، كل وذنها. non. قلع عليها الحاج. والله غير نقطع لك وذنها. ها هي، لا لا، تعيفي ولا ما تعيفيش؟ كلي حاجة تاكليها انت، ما تقوليش واش تاكل. سبحان الله العلي العظيم. خلاص الحاج خلاص، دوك انت كي راك مقلق الحاج تاكل وحدك في الكوزينة وخلينا احنا ناكلوا هنا وحدنا. شفت، ما عندهم ما تدخل روحك عليا، شوف اسمع، ما تدخلش روحك في الاخر، خليني ندبر راسي شنو ندير. الحاج، طوماطيشه واحدة ولا زوج؟ ابراهيم ما تهبلنيش، راك كبير ومقادرك وراك جاي من الامريكان، دوك نخبشك بفرشيط، دوك نوريك les tartares واش يديروا، والله غير نخبشك كيما les Indiens، انا نقول لك. الحاج هذه tartare، هذه تاكلها مهلوسه طير مالك سطاوقع طير. شوف يوسف، ما تهبلنيش، ها. كل الراش تاعك وخطيني. طماطيش ولا ما ناكلش قلت لك سبحان الله. معليش الحاج. نوضي الكوزينة ديري لنا قبل الاذان، ولا روحي تسلفينا على راكي، ما كانش تاع البارح سخنيها. بصح انا راني مريضه ما قدرتش، ما كاش شربه. طابله بلا شربه، it's not the end of the world. شنو هذا ال world هذا؟ معناتها c'est pas la fin du monde. C'est la fin du monde، c'est the world direct. هيا نوض، والله واحد فيكم ما ياكل. لا لا ما ياكل. نوض قلت لك، نوض نوض نوض، طابله طابلتي وكل، حط حط. صح الحاج. حط، ما تمسش البصل. دائما دير لنا هكا انت، هكذا مخلوق هكذا والله العظيم. حط هنا، حط هنا، حط. ما كاينش اللي ياكل، طابله طابلتي وكل، نروح نخرجوا برا نمدوا كاش كاركوت يبيعوا، والله واحد فيكم ما هو ماكل. فرحات فرحات، ارواح ارواح فرحات، ارواح ارواح، اقعد هنا، جي هنا، قدم قدم. شفت الخير هذا؟ ادي كلشي، راهم دايرين لي همبرجر. تحب ال tartare؟ tartare. لحم خضر ندي. بالبيض. ادي كلش، ادي كلش، ما تخلي حتى حاجة. pâtisserie هذا. ادي كلش كلش كلش. ندي كلش. فاهمين؟ كلش ليه. ادي الله يسعدك. هاي حط حط حط، ثم تمشي حط. طماطيش ولا non، امشي امشي، اخرج، امشي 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 لهيه، امشي. حط ال tartare، حط ال tartare، حط ال tartare. جو جو. حط ال tartare، حط ال tartare، إيه، حط ال tartare. إيه. الحاجة tartare tartare الحاج. عينة هايتك la connexion. روحي روحي طفله، روحي روحي. باش ندقدق لك هذاك الراس. هذه. حتى الخل تقوم ضربوني bombe lacrymogène في ال manifestation. بسم الله الرحمن الرحيم. حل الطاقة. Enfin قلت احنا اللي تفهمني. يا حسرة. نسيني احنا دور زمان بويا، راني فرحان. قلت لك ما تزيدش تغني لي في الدار، يجوني شواطن. normal من الغناء في الدار، الغناء والتصفار مش مليح في الدار. راه عندي الاحساس déjà زيادة. انت ماكش مليح في الدار كي راك تدور هنايا، اش عندك؟ احساس زيادة على اللزوم. لا. على بالك باللي mais عندي انت كاع برا يحسدوني يقولوا لي mais عندك بوك حاج الاخضر انت حاجة كبيرة، انا حاجة كبيرة mais عندي انت، déjà انت حاجة كبيرة وانا كنت حاجة صغيرة غادي نولي حاجة كبيرة. صايب بديت تفلسف عليا، واش راك حابة؟ يزرع ازرع، دوم دوم، ادخل ادخل، حط الحجرة تاعك. انا نقول لك الا غادي تقول لي ما نمتش دروك ما نقولكش غير ما تعيط. لا ما تقوليش طول، ردك direct انايا. بعد انت ما كاينش demandé حاجة، دائما انت انسان سلبي سلبي، تعرف شنو سلبي؟ اخذ ولا تعطي، انت هو. الا كاش نهار جبت لي حاجة صافي دير لبس وردي، ما تعرفش نص. انا اعطي انت تمد، انا اعطي انت ترد، هذه هي اخذ عقد، الدنيا هكذا اخذ وعطاء. انا والله ما قلت زعما كان رمضان ومشي قال حاجة ولا قلت لك لا عندك المليون. ها؟ 30 مليون. شي مليون؟ مليون فهمتوا، بصح شحال من مليون؟ 30 مليون. 30؟ علاه علاه اخويا راه حلو. لا والله لا بغيت ندير حاجة شابه زعما كتب على بالي تفرحان. وش هي هذه؟ ايوا نقول لك شنو بها. واش؟ حشمتني على بالي. واش كاين؟ تجي حشمه زعما. بين نشري cadeau لخطيبتي. تشري cadeau؟ وحده. لخطيبتك؟ واه. في رمضان؟ مفطور. قدام بويك. راك مدير زوج مخالفات على بالك، المخالفة الاولى نشنقك عليها، المخالفة الثانية نقطعك عليها. يعني تقول لي ليا تقول لي خطيبتي، طاح القدر بيناتنا، صاي respect ما كاش. رمضان رمضان. يا بويا على درنا في الجهل، انا الجهل هذا cool، اذا خصك تكون cool. انا مانيش cool، ناكلك انا سبحان الله، ما تقوليش كلمة كيما هذه سبحان الله. على بالك عباس ولد الخير هذاك اللي قال له بويو باللي راني رايح نخطب، على بالك ملي ضربوك قرجمت ونحاها له، ممنوع تهضر مع بويك كذا، انا اللي نخطب لك وانا اللي نجيب لك، مش انت اللي تخطب. تجيب لي انا وهذا، نجيب له هذا شندقوره. انا نخطب نجيب لك ماشي شندقوره، نجيب لك الشيء. انا اللي نعرف نخطب ماشي انت. سبحان الله. ها يا سيدي جيل تاع تاخير الزمن. الو عرفتيني وراني مع شيخك، عرفتيني بلي مليح معاه. شكون شيخ هذا؟ هذه اللي خاطبها وانت شيخها. الو كريم سيتي هوا نفوت اهلك واحد. La connexion حاجة متبدلة كاع فبروفي. على الطرواشي ما يصبروش، ما يسبوك ما يسمحوش، خدمة ما يخدموش والمشاكل ما يخلصوش. طرواشي ما يصبروش، ما يسبوك ما يسمحوش. في داري. الحلب وخته ولا الزردة، الناس في الخدمة وهما يحبوا المخدة. اتغدى اتمدى، la 3G اليوم راهي زبدة، على connexion راها مربي الكبدة، la grasse matinée راهي طويلة الركدة. يا حاج الخضر كوكل راهو ساكن في الدار، قل لي واش اللي صار في الانترنت شعل النار. يا الحاج الخضر كوكل راهو ساكن في الدار، قل لي واش اللي صار في الانترنت شعل النار. قلنا وين راهي قعدة رمضان راحت بنت زمان، partage عليها j'aime لمة الحباب كان يا مكان. وين راهي قعدة رمضان راحت بنت زمان، partage عليها j'aime لمة الحباب كان يا مكان. الحاج الخضر في السرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات bizarre. الحاج الخضر في السرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات bizarre. عيلة هايتك la connexion نهارو للحاجة ما تبانلك، فاميليا قاع في profil. ايه Tortue Ninja راهي هنا. واش يا سيدي معصبة روحك؟ واش حوست من هيه درت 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 ما لقيتكش، عرفتك بلي راكي مارده هنايا. والله راني في حالة ما رقدتش كامل، راسي يدي راهم يوجعوا. باينة ريحه الخرايه تضرب. ما كاش حاجة اخرى واش ندير؟ الخل والمزهر. الخل والمزهر يولوا grisés. واش بك؟ يا الحاج راني مريضة، والله راني مريضة، راسي اللي كامل ما رقدتش، الحمى يدي يسطروا عليا. اليوم يا الحاج ما كاين شوربة ما كاين مطلوع، غير روح شري الخبز من برا، وانا مانيش انا ما قادرة. ناكلش الخبز، عليها الخبز ناكل الخبز يجرحني انا. واش بك انت؟ انا ما نقدرش ناكل الخبز، عندي l'estomac تاعي طرية والمطلوع وراه. الله غالب، انا قلت لها نروح هاد يومين نروح نجوزهم عندي امي يمكن نريح شوية. ايه الله. Don't touch anything. جيتو. جينا. هاي ليك. هاك يما. ايه الله يبارك. شلاضه ولا زوج؟ دير له نص. واش انتيا واش؟ نص. لا دير له وحده. زاد مين يزيدوا يهضروا. Cheese. هذيك ما ديرهالوش هو déjà، شوف كيفاش راهو. والله نموت على السلايز. شلاضه ولا زوج؟ زوج. هاي دير له نص زوج. نص. سلحفات هذا. راه زادم هذا. ومازال الفطور ما كيأذن you eat okay. ايه مازال بالكو مازلنا صايمين. هذا الفصل ابراهيم تاعش. هذا تبناج، هذا تاع الدخلة غير يأذن. ايه تاع امريكان تما bien sûr. سلمك. ابويا. نعم الحاج. واش فاطمة؟ ها شوف اليوم ابراهيم وليدك هو اللي وجد اليوم الفطور، كي شافني اني مريضه ما قدرتش نعجن ونطيب في الشوربة اليوم. هي باغي تسنى فيك surprise واعرة إيه. بزاف. قال لك هذا كان ياكل غير توباك وجماعه بدا يدير هذا كولون تاعنا. You won't believe your eyes, daddy. Look. نقعدوا قاعد. دير له الدوب هو وقيله. لا لا هو دوب اسمه. واش من دوق يدير لي هذا؟ واش من دوق؟ هو دوب. لا ما دير لي والو، انا اختني من الماكلة تاعكم هذه، انتم كلوا من الجهة اليمين وانا اعطيني تاع العرب، انا اعطيني الشربه تاعي المطلوع تاعي والشليطه واختني انا خاطري. إيه بصح انا الحاج اليوم décidينا نديروا فطور à l'américaine made in USA. USA بصح سقسيني خويا، انا مول الدار سبحان الله، انا بويك اللي ناكل، انا هاد الحوايج ما ناكلهمش، انا والله الماكلة تاع بري ما نقدرهاش، لا اله الا الله، هذا الهمبرجر والمشاكل ما ندورش بها. اختني. حنا في امريكان هكذا نفطروا، هكذا شوف steak tartare لا hot dog، un bon cheeseburger، un bon jus. هذا اللحم خضر. إيه بصح بابا يتكل هكذا. هذا يتكل هكذا ما فهمتش. steak tartare يتكل هكذا يتسرب. انا ناكل لحم خضر. لا اخويا راك تشوف لي cannibale، راك تشوف لي les Vikings، انا ناكل لحم خضر انايا. الحاج طري يجوز هكا. ما ناكلش خضر انايا سبحان الله، انا ناكل لحم خضر، انا viande hachée ناكل خضر، انا طايب ومليح ومنه في الزيت عرب، ما ناكلش خضر انايا. كل بيض وخلي. ما ناكلش دوكا راك تشوف لي انا مال هذا ناكلوه خضر صافي دير، قلنا ناكلوه كيما les Vikings، قلنا نحو حوايجنا ناكلوه بلا قشنا، ناكلوه عرايا حنايا، وفمنا نحي نحو سنينا، يقولوا نحي سنيك وكول هذا، علاه اخويا. انا عندي جيراني في ماريكان يصوموا رمضان. Toujours steak tartare ما يتنحاش من الطابله. Non، مش مليح هذا، ما يعجبنيش. ابن عمي هذا شهوله، هذا طعام تقليدي امريكي، ذوقها ابن عمي وخا كل معنا سيدي. طعام امريكي، سبحان الله، تفري لي واش نعرف ناكل انايا. كل انت الطعام الامريكي، انا راني صايم، فمي راهو ناشف، ما ناكلش هاد الحوايج. صح لا يا بابا، معمر ب les vitamines، انا j'aime les tartares. انا ما تاكليش انت. انا دوك ناكل، شكون قالك ما ناكل؟ اعطيني الموس، اعطيني الموس نحي الهوزه. اعطيني الموس. No way, no way. لا لا، اعطيني الموس، اعطيني الموس نحش لك وذنك ونعطيها لامك تاكل، كل وذنها. No. قلع لها الحاج. والله غير نقلع لك وذنها. هي لا لا، تعيفي ولا ما تعيفيش؟ كلي حاجة تاكليها انت، ما تقوليش تروحي عندها. Ça fait 3 سنين رحتي، واش كل عام تروحي ثاني يوم؟ هاولوا العام اللي فات مرت انت تروحي وهادو تخليهم لي ليا. عندي ما ندير بهم انا هادو، ما نقولك صح ديهم معاك. انا هادو انا عجنيني وما عجنيني المطلوع تاع يومين، وديري لي شربه تاع يومين، وخليني نسخن، وهادو المصايب ديهم معاك. انا عندي ما ندير بهم، تخليهم هادو ياكلوني انا. انا ما نقدر نعجن لك، ما نقدر نطيب لك اليوم. ها اليوم شوف كل برا، شري من برا، ما نقدر ندير والو اليوم، اسمح لي. ما لا، علاش انا اللي متزوج بك؟ انا ما فهمتش باش ناكل برا وندير برا. سيدي عجني عجني، واش هي العجنه؟ مطلوع سهل يا اخي، ممكومه تقدري تعجني. وين ما نمرضش انايا، ما نقدرش نمرض انا، ما نقدرش نحكم الفراش. ايش دي؟ مجاويان يما العزيزة. سيتي. بابا. لا، لصق فيها هذه، لصق فيها هكذا كي الباتاكسي. اقعد من هنا، اقعد من هنا. لا لصق فيها، لا لصق فيها، خفتي يهربوها لك والله. وش هذا؟ فرخ الطاوس. بابا، لاباس؟ بيبتي، انت كي تقولي لاباس وصحتك عندك حاجه، اخرجي. راني سقسي عليك بابا. انا بالي سقسي صح. عليا. احتاجتك بابا. صاحب راجلي وجاي يفطر اليوم. منيش جاي؟ يفطر. علاه؟ عرضناه. في حال سما دوكا صاحبي هذا روح بالروح. إيه. عرضني السمانه اللي فاتت، حبينا نعاودوا له هذه الخطرة حنا نعرضوه. يعرضوا برا، روح معاه برا. علاش جايبوا عارضي عندي انا؟ لا صاحبي انا عارضه انا عندي يا اخي، الدار داري. انت déjà راك معروض، درت معروض واحد اخر. الحاج هو déjà ما ياكلش بزاف، ما ياكلش بزاف، حاجة خفيفة برك. بصح راهو جايب معاه يماه وزوج خوالاتو نسيبتو وزوج بناتو صغار. يا خا قرقوتي، سماني فاتح انا للناس انايا. علاه سيدي علاه؟ واش قال لك هذا؟ قال لك الحاج الاخضر راه يعرض في الناس en gros. والله بالجملة عرضوه، ديه برا ياكل، ديه برا، روح انت وياه برا كولوا. عرضوه، زيدوا عرضونا معاكم حنايا. يعني ما تعرضوناش حنايا، انا وكم رانا خمسه، دونا معاكم مادام راكم حابين تعرضوا الناس. علاه بابا علاه؟ الفريجيدار راه معمر، راه يطرطق، راه قريب يتكلاطا. 27 في عينك ان شاء الله، سبحان الله، 27 منجل، 27 ستيلو في عينك وقلم الرصاص، لا حول ولا قوة في العينين اللي عندك. سبحان الله، كون داو عينيك كبار وكيف ناجل راكي نسفتينا مزية، عينيك صغار صغير سم. واش دخلت في الجدار مطرطق طرطق فيك ان شاء الله في هذاك الراس، سبحان الله، يا تتعين فيا. الحاج نجيبوا له برك شوية dessert، هذا ما كان وقت الفريزه دوكا، ديروا له salade de fruits، الله الله يفرح بينا الحاج. فريزه، ذاك الفم تاع الفريزه، تاكل فريزه انت ويا على ظهري انا، تاكل فريزه وانا نوض لي l'allergie هلا. Normal بابا، عطينا 500، 400 نجيبوها فاكهة كيما قال راجلي العزيز، وانا يا صبيغه باش نروح عند الحفافه 100,000. باه تستقبليهم. باش نقابل الناس. باش تتبدل لي ثاني شوية الحاج. دايرين عرس. نوضوا نوضوا، parce que دوك نبدا نولي تاكلوا bien. ادومكم للسبيطار، déjà ديمكم للسبيطار، راهي مكسرة مدقدقه، وكي يجوا جايين يشروا معاكم المطلوع والفاكهه. نوضوا. اللهم اني صائمه. اللهم اني صائم. شد ارواحي نشد فيك. قاعد فوت لك، non ما تهضرش معانا. قاري فوت انا، قاري قاري دوك فوت انا قاري. الحاج الحاج اخطيني، قلت لك الحاج اخطيني الحاج. الو، لا تليفون جيمي قد هذا. يا سيدي. نعاود. كاين واش كاين اخويا؟ الحاج ديما داخل يشري خارج يشري، كش ما كاين؟ واش كاين هذا؟ هبلتوه مسكين، هبلتوه بالعقل عليه وعلى عليك وإليه راح تهبلوه ها. شاك ديك thérapie وشنو؟ راه نقول لك مثل الشيطان، انت محطوط معنا في livret de famille، شا دخلك؟ والله العظيم والله ما تحشموا، والله ما surtout انت خوك الماريكاني هذاك الطوباغون هذاك، ولا هذاك نسيبك هذاك coupe carrée، ولا اختك هذيك pince coupante هذاك، تهبلوه الراجل يخرج. شوفوا راح في القايله درك صايم، عيب والله في القايله صايم. ثم غادك. غضني bien sûr. غادك قال fuite مشي عش عندنا هنا، راك طعم راك هنايا. ال fuite، انا قلت لك ال fuite حتى تتضح الرؤية، يبان الهلال اول عيد ولا ثاني عيد، راني عقابها. اسمع اسمع، عن بالك دعاوي الشر مش ملاح، كل يدعي علينا باباك درك او كل روحوا فيها. Déjà انا دعوة شرطه هذه النهار اللي جبتك هنا، دعوة شرطه هذه النهار اللي جبتك، انت déjà دعوة شر. اسمع، روح. اسمع، شو ما كاين فطور اليوم؟ الشيبانيه مريضه، ما كاش فطور، ما كاش فطور بنت. غادي نروح حتى عند ما دبروا. وكالتك. دوك نجي نشوف حتى. يا وليدي، واش هذا الخير كامل راك دايرو؟ على بالك لو كان يجي باب، لو كان غير ما يجيش اليوم يخلينا نفطروا tranquille. اسمع، هذاك اللحم الخضر وشنو؟ هذا كيما steak tartare. ياكلوه هذاك؟ ينتكل الخضر هذا. كيما حنا في ماريكان، عندي جيراني des Américains يصوموا رمضان يفطروا بهذا. حاجة شابه يما، كل يوم بوراك، كل يوم شربه، نبدلوا شويه، you have to change. يا وليدي، اليوم نفطر من عندك. هي واش تحكم؟ هاي. احكم بلاصتك، احكم احكم، ما توشي والو. direct. ما توشي والو، حاجة ما توشيها. هاي نقول لك حاجة. هبط بسيط. هذا هو فات ماريكان على شابين وعراض يضربوا. فوندام ياكل من هاد صوالح. bien. توبا كان ياكل. توبا كان يضرب البسم ولا هذا الهمبرجر الواعر. ياك؟ bien sûr. ديري تاع توباك باش نولي رابي. شراده ولا زوج؟ شا مليحة شا ولا كما فوندام؟ هي زوج. زوج، ديري كما فوندام. غادي نوضوا لي باك انا هذا رمضان معاك انت. double cheese. double cheese. yeah، for you man. W. انا ما سقسيتنيش même pas واش ندير لك، واش ما نديرلكش يا يما. يما انت يا اخي قلت لي ناكل ال hot-dog، خلاص لما تاكل. دير هذا. كل تاع البولدوغ. ديري بولدوغ هذاك. هاي، بصح اسكت. خويا اسكت. غادي اسكت. يفرح. اسكت، اعطيني. شراده ولا زوج يما؟ زوج زوج. هاليك شكون، هاليك هاليك. شكون؟